ما رأيك أن يهديك أحد أقاربك منزلا في لندن؟ هذا بالضبط ما يحدث في بريطانيا اليوم. دعوني أشرح لكم. يقوم عدد كبير من أصحاب المنازل في بريطانيا بنقل ممتلكاتهم إلى أفراد الأسرة مجانا، ومن المتوقع أن يتم إهداء أكثر من 220 ألف منزل هذا العام، وهو ما يمثل زيادة بنسبة 45% عن عام 2023. لكن لماذا؟ وما الفائدة من ذلك؟ كاستراتيجية لتجنب الأعباء الضريبية المتزايدة والمتعلقة بالعقارات، تسمح قوانين المملكة المتحدة للأفراد بإهداء العقارات معفاة من الضرائب بشرط أن يعيش المانح لمدة 7 سنوات على الأقل بعد التحويل، وإذا توفي المانح خلال تلك الفترة فيجب على المتلقي دفع ضريبة الميراث، والتي يمكن أن تصل إلى 40%. البيانات تكشف بأن حوالي 40% من معاملات الهبة تنطوي على نقل الممتلكات بالكامل عادة من الآباء إلى الأبناء. ففي لندن مثلا من المتوقع أن يتم تغيير ملكية أكثر من ربع المنازل مجانا في 2024، وهو ما يعكس كيف جعلت أزمة تكاليف المعيشة والتضخم المتفشي في أسعار المساكن من الصعب بشكل كبير على الشباب الادخار من أجل دفعة المنزل الأولى فقط وليس المنزل بأكمله. وبحسب البيانات سيستغرق الآن من الأسرة الشابة النموذجية أكثر من 14 عاما للادخار من أجل الدفعة الأولى، وهو ما يقرب من ضعف الوقت المطلوب في منتصف التسعينيات.